السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اموركم على خير؟ نتمنى تكونوا يا ربي في احسن الاحوال يا ربي وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله فيديو جديد ووصفه جديده كيف ما عودتكم دائما. مهم البنات غير قبلوا عليا وقبلوا على الصوت ديالي، غير الظروف الصحيه كيف ما كتعرفوا هاد النزله ما خلات حتى شي واحد، الله يجعل ربي يخفف علينا. لهذا يعني كنحاول نكثر من الفيديوهات اولا من الوصفات اللي يعني يقدروا الاخوات يستافدوا منهم واللي كنجربهم وكنلقاو عليهم راحتي كنشاركهم مع الاخوات العزاز ديالي. كيف ما شفتوا معايا في الفيديو السابق شاركت معكم الوصفه ديال علاج السعال اولا الكحه. صراحه جربته انا شخصيا ولقيت راحتي عليه، ولكن منين جربت هذه الوصفه الثانيه صراحه لقيت راحتي اكثر. اقسم بالله لا احسن بكثير من الوصفه السابقه، يعني حتى الوصفه السابقه لقيت عليها راحتي ولكن ماشي لدرجه ان ارتحت منها 100%. منين جربت هذه الوصفه اقسم بالله غير من التجربه الاولى فقط، يعني استعملتها ليله واحده عطاتني نتيجه رائعه. ما وليتش يعني ديك الليله هذيك ما وليتش كحيت لي الكامل، ولا غدا في الصباح صبحت بخير الحمد لله. ومازال غادي نزيد يعني نداومها واحد 3 ايام باش تحيد مني السعله اولا الكحه بصفه نهائيا. للكبار وللصغار ما فيهاش شي مذاق اللي هو خايب، ما فيها شي حاجه اللي هي مضره، غير من مكونات من المطبخ ديالنا فقط. كيف ما كتعرفوا حنا عندنا العلاج ديالنا في المطبخ، غير الانسان خصو يعنى بالحاجه ويجربها ويعنى بالصحه ديالو. وكيف ما كتعرفوا كل نهار كنكتشفوا وصفات جديده، وكل نهار كنتلاقاو مع الاخوات اللي كيعطيونا وصفات اللي يستعملوهم ونلقاو عليهم راحتهم، وحنا كنجربوا وكنشوفوا الحاجه اللي ارتحينا عليها كنشاركوها معكم، والحاجه اللي ما ارتحيناش عليها راه حنا بريوسنا ما كنوليوش نستعملوها وما نقدروش نشاركوها مع الناس العزاز ديالنا. مهم البنات هذه الوصفه غير جربوها غادي تشكروني عليها قسما بالله، غادي ترتاحوا عليها وغادي ترحموا لي الوالدين ديالي عليها. ما تعجزوش عليها نهائيا. فيها 2 مكونات فقط متواجدين في كل مطبخ. خليكم معايا باش بلا ما نطول عليكم يلا ندوزو مباشره الوصفه. وقبل ما تخرجوا نتمنى ديروا لي لايك باش تشجعوني على الجديد وباش تخليوني ديما نحط لكم الجديد. واللي مازال ما تابوناش معايا في القناه يتابونا فضلا وليس، وما تنساوش تضغطوا على زر الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. يلا معايا ندوزو الوصفه. بالنسبه للبنات المكونات هذه الوصفه مكونات اقتصاديه و2 مكونات فقط. غادي نحتاجوا عصير برتقاله واحده كبيره ولا صغيره اللي كانت واجده عندكم. كذلك غادي نحتاج الثوم الاحمر اللي عنده منافع كثيره للنزلات ديال البرد، وكيساعد في علاج الكحه بصفه نهائيه وبسرعه. بالنسبه للقياس غادي نحتاجوا عصير برتقاله واحده مع درس ديال الثومه واحد فقط، يعني ما تكثروش الثومه بزاف باش ما كتجيكمش مجهده. من الاحسن تستعملوا الثوم الاحمر، ولا ما كان عندكم الثوم الابيض تستعملوه ماشي مشكل. المهم هو كان احسن يكون الثوم الاحمر اللي عندنا عنده منافع كثيره بزاف. مهم البنات غادي نقسم هذه البرتقاله وغادي نعصرها. المهم البنات حصلت على هذه الكميه لان هذا البرتقال فيه الماء تبارك الله. الا كان البرتقال ما فيهش العصير بزايد يعني يمكن لكم تستعملوا 2 حبات من البرتقال. المهم انا كنعطيكم كفكره فقط، نتوما ديروا القياس اللي غادي يكفيكم. وبالنسبه للثوم غادي نستعملوا درس يكون كبير شي شويه ما يكونش صغير. المهم البنات بالنسبه للثوم نقيتها وحكيتها في الحكاكه الرقيقه كيف ما كتشاهدوا معايا. وكذلك البرتقال اللي عصرت معكم غادي ناخذ واحد الكاسرونه صغيره اللي غادي نقدر نسخن فيها هذا الخليط هذا. كنصب فيها العصير ديال البرتقال وغادي نوضع عليها هذا الثوم هذا. صافي غادي نردها فوق النار حتى كتقرب تغلى، عاد نطفي عليها النار. المهم البنات من بعد ما رديت الكاسرونه ديالي فوق النار كيف ما كتشاهدوا معايا هنا الخليط بدا كيغلى. ضروري تخليوه يغلى شويه باش داك الثومه كتطلق مزيان المنافع ديالها مع العصير ديال البرتقال. من بعد ما كتغلى وتعاود صافي كنطفي عليها النار ونخليها جانبا باش تهوى شي شويه وتبرد.
عاد كنتناولها، يعني ما كنتناولهاش سخونه بزاف. وصفه سهله البنات وكتوجد بسرعه حتى لاخر لحظه. تجي تناسي تستعمل ديري هذه الوصفه هذه وتناوليها وناسي، وان شاء الله غادي يجيب الله الشفاء. صافي في هذا الاثناء غادي نطفي عليها النار. وهنا البنات كنت حصلت على الوصفه جاهزه، غادي تخليها تدفى شي شويه، ما تشربيهاش سخونه، لان الا شربتيها سخونه ما غاديش تقدي تناوليها دفعه واحده. دائما كيف ما قلت لكم في الفيديو السابق، هذه الوصفات ديال علاج السعال او لا علاج البرد دائما خصهم يكونوا سخان، ولكن ماشي سخان بزاف، المهم يكونوا ما بين وبين القياس اللي غادي نقدروا عليه. يعني غادي نستحملوا السخونيه ديالو باش كتشربوه دفعه واحده يعني تغموا عليه وتغطاو مزيان. صراحه هذه الوصفه المذاق ديالها زوين وكتوجد بسرعه وما فيهاش مكونات كتار اللي غادي نعكزوا عليهم. البرتقال الحمد لله ديما موجود عندنا في الدار، والثومه كذلك، يعني ما كتخطاناش كاع من المطبخ ديالنا، وفيها منافع كثيره البنات. المهم غير جربوا هذه الوصفه البنات، انا ما يمكنليش دابا نشربها لان صايمه، الله يتقبل مني ويتقبل من جميع المسلمين يا ربي. درتها للبنيته ديالي ولكن ما يمكنليش نبينها، داكشي علاش بغيت نتناولها في لا فيديو باش الاخوات يتشجعوا اكثر، ولكن للاسف صايمه. ولكن غادي نستعملها في الليل ملي غادي نجي نعس ضروري باش تصفى مني الكحه بصفه نهائيا. واخا الحمد لله دابا بخير، ولكن راكم عارفين هذا البرد يعني كيبقى بشويه عاد كيصفى منك. مهم جربوها البنات، غادي تعجبكم 100% وغادي ترحموني عليها. ونتمنى والله الا جربتوها ولقيتوا راحتكم عليها ادعيوا لي الدعوه ديال الخير، وشجعوني بلايك ديالكم، وخليوا لي التعليق، اعطيني الراي ديالكم فيها. نتمنى من الله يشافي جميع المسلمين يا ربي. ودابا غادي نكون وصلت لنهايه الفيديو، نتمنى من الله يكون نال الاعجاب ديالكم، ونتمنى من الله نكون خفيفه على قلوبكم وكنفيدكم في هذه الوصفات ديالي. الى الفيديو القادم ان شاء الله.